علاش كتشفر؟ علاش؟ ها؟ علاش؟ شنو داير في جيبك تما؟ لا الجيب الاخر، الاخر. ماشي. ما حشمتيش يا ولدي؟ شفرت. هذاك د الويفي فين هو؟ جبدولي، جبدولي. دابا انت صغير كتشفر ما كتحشمش. هذا دابا هذا سرقتو، هذا سرقتو. لا الاخر، الاخر. شنو؟ الاخر جبدو. ما حشمتي ما استحييتي. هذا ديال من هذا؟ هذا ديالك؟ لا ديالك انت. واخا. شنو نعيط لك البوليس؟ كنت والله ما كنت باغي. اش من ما كنتيش باغي؟ شوف فيا، شوف، اسمعني يا ولدي، اسمعني الله يعطيك السر. عام الاول خوك شفر لي تليفون، عام الاول عاقل عليه، ودرتي نفس الفيلم انت. شحال هادشي؟ عام الاول. شحال كد؟ ماشي شحال هادي، انا عيطت لك البوليس، ما حشمتي ما استحييتي. والله الا ما كنت غير شاده. ما كاينش، ماشي، اسمعني الله يهديك. خوك جا عام الاول، ديما تيجي لعندي، ديما تيجي لعندي وشفر لي شفر لي تليفون، شفر لي تليفون عام الاول. حق ربي لا شفر لي تليفون من انا كنثيق فيه حسابني ولد نقيقي ولد عائلة. جيتي انت دابا عقت بك، راه من الصباح انت تدور لي تما، عندك حساب لك راني كنرضع صبعي. شحال هادي كدير؟ ما كاينش شحال هادي، لاش مشفرها؟ والله ما كنت باغي نشفرها. والله الا شفرتي. دابا ما تحشم، ما حشمتي ما استحييتي قد هكا. واش ما حشمتي ما استحييتي؟ لا واش ما حشمتي ما استحييتي؟ ما تقول لي شحال هادي نعيط لك البوليس دابا، نعيطوا للبوليس اصلا. لا لا نعيطوا، لا اسمعني، ما تقوليش انت قد. اسمح لي، انتم شفاره. لا انتم لا مربين على تشفارت. احط خليها في جيبك، خليها ماشي احط حط. علاش مشفر لي؟ كتبين لي الفلوس زعما راك باغي تشري وتتريقل عليا انت زعما. احط نديرها شي واحد وصافي. شحال هادي وانت كتشفر؟ والله الا اول مرة، والله ما اول مرة، والله الا باين شفار. وخوك باين شفار، خوك عرفتي شحال هو كيجي لعندي وتنخليه في المحل تيدور بوحدو، تيحسابني ظريف، صدق مشفر لي تليفون. انا هاي نحطها. شديتيها وبديتي تدور بها تدور بها تدور بها تدور بها. ما كاين سمح لي. لا لا خصك تربى. لا واخا خصك تربى، خصك تربى. عارفينك باك وامك تشفر؟ واش عارفينك تتشفر؟ لا اسمعني الله يعطيك، اسمعني الله يعطيك السر. واش عارفينك كتشفر؟ لا والله الا اول مرة. كيفاش اول مرة؟ والله الا اول مرة. والله الا كتشفر، باين كتشفر. والله يعطيني، باين لانك اختصاصي كتقلب على البياس الرقيق اللي كديرو في جيبك. باين شوف غير الشوفاس ديالك والحركات ديالك. اش من اول مرة؟ وحاط وتتريقل عليا هادي وهادي وهادي. ما حشمتي ما استحييتي. شنو ندير دابا؟ نشبع فيك عصا ولا شنو غندير لك؟ لا واش نشبع فيك عصا؟ لا واش نشبع فيك عصا دابا ولا شنو غندير لك؟ اي قول لي جوج حوايج، نعيط لك للبوليس ولا نشبع فيك عصا، ولا نعيط لك لباك وامك يتكرفصوا عليك هنا نشوف شنو غنديروا. لا شنو هي؟ قول لي. لا ما كاينش عافاك، لان لا الا خليتك تعاودها وهتعاودها وهتعاودها، وشكون اللي ضمن لي انك ما تعاودش؟ وها انت خوك شفرني عام الاول، عاقل عليه، عقلت عليه. يعني انتم شفاره كتشفروا، انتم شفاره كتشفروا، لا انت ولا خوتك. خوك تيشفر. اخويا والله ما انا انت باش جاي عندي؟ باش تعرفني جاي لعندي؟ قال لك عاود لك. والله ما قلتي لي الحقيقة، اسمعني وحق رب ما قلتي لي الحقيقة الا تنعيط للبوليس وهنتهناو. صافي يديوك الحبس، انت صغير يديوك الاصلاحية، دبر راسك. قال لك انت قتل واحد خونا. عاود لك ياك هكاك. والله ما كنت باغي صافي. عاود لي شنو قال لك؟ قال لك سرقت خونا، فين ها فين وها فين، سير عنده. والله الا البارح جيت عند لقيت واحد اخر، جيت والله الا على ال protège. ما عطلاه شنو شفرتي له البارح، ما عاقش بك. والله الا كنت، حيت ما كنتش انا اللي حاضك، انا اللي عارفكم، انا اللي كنعرف، انا اللي عارفكم. والله الا كنت ناوي نشري ال protège، عرفتي اسمح لي ها هو راه شريت بواحد الدركابي ومشي ما لقيتش الاخر. اسمح لي. ما كاينش سمح لي، لا والو سمح لي ما كايناش. انا خصني لا جوج حاجات، يا نشبع فيك عصا هذا النهار، يا نعيط لك للبوليس. شحال كدير؟ ماشي شحال واخا تعطيني شو، ماشي هذه ما كتسوى حتى ريال، هذه اللي ديتها راه ما كتسوى حتى ريال. شد هتشدها ولا غنضربك؟ شد هذه، شدها. صافي اخي ما نعرفك، والله ما نعرف انا دوختيني انا حق رب الجليل صغير وكتشفر ما عرفت هذاك، تحمقني يا صاحبي. وباين عليك ولد عائلة، وباين ما عرفت فين ساكن انت. فين؟ انا قلت لك فين ساكن؟ فين قول فين بلاصة حدا ميرج اللي فوق من ديال الرياض اللي فوق دابا عافاك. وتتجي من تما حتى لهنا تتجي باش تشفر اصاحبي وحق الرب. وشكون اللي خلصني في التليفون ديال خوك؟ والله اللي داه؟ شكون اللي كيدير 200 درهم؟ شكون اللي يخلصني فيه؟ شكون اللي يخلصني فيه؟ ها؟ غنمشي للطنجة نمشي ما تقولوش العاب. شنو تقول له؟ السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. انا نقول شنو تقول له؟ انا نقول له ولكن ما تقولوش انا بالرجوله هكا. كيفاش بالرجوله؟ طوختي انا وحق ربي الا حمقتي. شنو شريف شي حاجة؟ شي حاجة. هذا شحال اخويا؟ ما خدامش الشريف، عاد جبتو ما خدامش. وكوا بشحال ندخلوا؟ ولا ما تن حيت شريتو. شي فرفاره ديال فرفارات غدا جي موراهم عاد نجبدوهم، حيت مازال الحال ما بغيناش نجبدوهم باش غادي ما ننصحك وتعلم وتتزول وقرا داكشي ما يصلح لكش اخويا. وحق ربي الا حزقتي انا الفرخ حمقتيني انا قدك هكا كيدير هاد المصيبة الكحله صاحبي ملي تكبر كاتب ولا كيفاش تسمح لي؟ ما لا خصو الحل لهذا الشيء، خصنا البوليس يفكنا، خصك انت تربى والله الا خصك تربى بالله، لان ما تربيتيش خوك اصاحبي عام الاول. شنو عندك في ديك ميكا؟ شنو من صخرة؟ شنو شريتي عاوتاني؟ ماشي اخر مرة صاحبي، هادشي راك ولفتي، راه مصيبة. خوك صاحبي، خوك اختصاصي، خوك وحق ربي لا حريف، راه قولبني عام الاول، قولبني دالي تليفون، جا كيدير المرة الاولى الثانية كيتصح، تيقول لي عمي هادي عمي هادي كيتريقل عليا وما شكيتش فيه، صراحة نقيقي قلت هذا ما شكيتش فيه، وصافتك انت تيقول لك راه واحد المحل ديت منه شي حاجة سير عاوتاني. وحق ربي لا ناوي تدي شي حاجة، قال لك هو ما قدش يرجع من ديك الوقيته ما رجع، صافي ضرب تليفون ومشى في حالاته. عنده الزهر واحد المكانة حتى هي شكيت فيها ما عرفتش هو اللي دالي ولا ما داليش، المهم التليفون عارفه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولدي راك يا تضيع راسك ولدي، وحق ربي لا تضيع راسك هكا. صافي انا صافي. حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والله إلا فقصتيني بالله دريري هكا. صاحبي واش كتقرا ولا ما كتقراش؟ كتقرا مزيان ولا شوية؟ غير شوية. انت شفار شحال دير بتا شفار صاحبي؟ وكنطحتي في شي مسخوط الوالدين يضربك بنص يشقلبك هنا ويربطك ويعيط لك البوليس. صافي ما يخسر عليك حتى شي حاجة، غيدير لك الطق يعيط لك البوليس وصيفطك تربى معاهم. والله الا فقصتيني بالله وحق ربي الا فقصتيني. جاي انت نبيعوا على ولادنا ونخدموا على ولادنا، تجي انت تدير راه ماشي شي حاجة، هذا راه ما ساوي حتى هي هاد الزطم على الخاوي. دابا انت دابا هذا شحال يسوى هذا؟ دابا هذا شحال يسوى في رايك انت؟ شحال يسوى انت في رايك هذا؟ شحال؟ 10 دراهم، 20، 30 درهم، هادشي ما يسوى. وهاز الفلوس في يديك، علاش زعما هاز الفلوس في يديك؟ كتبين زعما اللي عند دخلتي عنده كتبين له انني عندي الفلوس زعما راني هنشري باش ما يشكش فيك. اش خويا دارس هادشي اختصاصي، والله الا اختصاصي بالله وحق ربي الا اختصاصي لا انت وخوك. دابا شحال كيدير؟ عرفت شنو؟ سير في حالك اولدي، سير الله يهديك، الله يعفو عليك اولدي، الله يعفو عليك. يا عزيتي عليا ما والله العظيم الا شوف غنهضر معاك. اجي اجي غنهضر معاك هضره ديال ولاد الناس، حسبني بحال باك. اجي نهضر معاك الله يهديك اولدي. هادشي راه ما صالحش. ها انت هاد الزطم، شو هاد الزطم على الخاوي هذاك شحال ساوي؟ غتمشي هيديك 6 شهور الحبس الاصلاحية. تبغي تمشي للاصلاحيه؟ واش تواعدني انك ما ديرش شي هادشي اللي درتو معاك؟ وقول لخوك شو، قول لخوك الا كان راجل يجي لعندي والله ما ندير له شي حاجة. انا شديك دابا شديتك ياك ما ندير لك حتى شي حاجة. هي صيفطوا لي قول له راه قال لك ديك الدريري راه عقبيه، هي قولها له، عاود له شنو كاين، كتعاودوا نتوما بيناتكم. واش كيشفر ديما ولا هي مرة مرة؟ والله ما عرفت اصلا ما كيقراش كيكبير ظريف يا صاحبي، خوك صاحبي زويون ونقيقي. الله يهديك يا ولدي. وانت باغي تطلع بحاله ولا شنو؟ ها؟ وانت صاحبي دابا انت درتيها في جيبك وبقيتي تدور بيها تدور بيها تدور بيها تدور بيها، وانا حاضك وانا كيتحسب لك ما حاضكش، راني عيني شو عيني كدور على المحل عارف شنو كاين. سلامتك صابر، راه هو راه جيت ديك البلاكه الزرقاء راه تما. الله يهديك يا ولدي الله يهديك. واش عندك باك عندك امك؟ فين هو باك؟ كاع ميت. ها الله يهديك يا ولدي. بغيتي شو بغيتي شي حاجة المرة الجاية شوفي شوفي، بغيتي جباتك شي حاجة ولا اجي نعطيها لك، ما تخلصنيش نعطيها لك، هي ما تشفرش يا صاحبي. راه ما صالحش هادشي يا ولدي، راه والله ما صالح. صاحبي غتضيع راسك اصاحبي، وحق ربي لا انت قد ولدي فقصتيني، وحق ربي لا فقصتيني الا قد ولدي. واش حاس بهادشي ولا هي جايك ساهل هادشي؟ ها شنو كتحرك راسك؟ شنو جايك ساهل هادشي؟ ها ها لا، واش عارف العواقب ديالو ولا ما عارفش؟ شنو العواقب ديالو؟ ها الحبس. صغيور ما يديوكش الحبس، يديوك الاصلاحية. ولا دخلتي الاصلاحية راك عارف كيوقع في الاصلاحية، غيتكرفصوا عليك. يلا ولدي الله، شوف صيفط ليه خوك، قول له والله ما يدير لك شي حاجة، قول له راه شدني راه ما يدير حتى شي حاجة، بغيتي نهضر معاه. يلا الله يهديك اولدي.